السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله. وسؤال هندسة: أوجد قياس الزاوية X في المثلث. معنا هنا مثلث ABC، وعندك هنا موجود في قطعة مستقيمة AD كما نرى هنا. موجود في الأسفل هنا النقطة دي قسمت لي البي سي لقطعتين متساويتين، يعني القطعة دي بتساوي القطعة دي، البي دي بتساوي الدي سي. وعندك هنا في زاوية دي موجودة هنا زاوية 45 درجة، يعني عندك لو المثلث ABD هنا في زاوية 45 درجة زاوية دي. وفي طبعا الزاوية هنا اللي باللون البرتقالي فوق X المطلوب إيجاد قياسها. طب على الجانب الآخر في المثلث ال ADC موجود في زاوية 15 درجة هنا باللون الأزرق، وفي زاوية باللون البنفسجي غير طبعا معلوم قياسها. المطلوب مننا زي ما اتفقنا إيجاد قياس الزاوية X. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قائمة تشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة. نبدأ الفكرة والطريقة. في بداية الأمر لو خدت مثلث كما نرى أمامنا، وابتديت ان انا هنا زاوية دي الفا والزاوية دي 2 الفا قدها مرتين، وخدت فيه قطعة مستقيمة في الداخل بتساوي زاوية تانية هنا بتساوي القطعة المستقيمة اللي في الاسفل. دي الزاوية دي، الضلع ده يساوي الضلع ده. يبقى اذا المثلث ده متساوي، هنا المثلث ده متساوي ايه؟ مثلث اللي انا هظلله باللون الاصفر ده هيكون مثلث متساوي الساقين. يبقى بالتالي الزاويتين الفا والفا متساويين. وهنا يبقى إذا الزاوية دي هتكون 2 ألفا بتساوي زاوية خارجية عن المثلث هنا اللي باللون الأصفر ده زاوية خارجية هنا. دي الزاوية دي زاوية خارجية بتساوي مجموع الزاويتين البعيدتين، يعني دي بتكون 2 ألفا. فبالتالي هينشأ هنا الضلع ده بيساوي الضلع ده، لو رمزنا له بالرمز A يبقى الضلع ده بيساويه. يبقى أصبح معانا برضو المثلث ده هو كمان متساوي الساقين هنا، لأن دي 2 ألفا ودي 2 ألفا، وبالتالي هنا برضو الضلع ده بيساوي A أيضا. وهنا لو أنا عندي دي زاوية A ودي زاوية B، يبقى دي زاوية خارجية دي A زائد A B. يبقى بالتالي زاوية 45 درجة هتكون الزاوية دي زاوية خارجية، يبقى بالتالي هتكون بتساوي مجموع الزاويتين البعيدتين. موجود 15 تطرح 45 ناقص 15، يبقى الزاوية دي على طول بتكون بتساوي كام؟ 30 درجة. وبالتالي الضلع ده لو احنا رمزنا له بالرمز هنا A هيبتدي يكون معايا هنا الضلع ده أيضا هو كمان هيساوي A. طب لو جينا إن احنا ناخد هنا قطعة مستقيمة يكون هنا كما نرى باللون الأحمر كما نرى، من النقطة دي خدنا قطعة مستقيمة دي F، بحيث إن احنا ننشأ مثلث هنا يكون متساوي الساقين. لأن هنا الزاوية دي 15، فلا بد إن الزاوية دي تكون إيه؟ 15 درجة أيضا. وبالتالي الزاوية دي هتكون 30 درجة، زاوية خارجية بتساوي مجموع الزاويتين البعيدتين 15 و15 30. يبقى أصبح هنا دي 30 داخل المثلث ده، هنا دي 30 ودي 30، يطلع الضلع ده بيساوي أيضا الضلع ده. يعني إذا هنا A، يبقى هنا الضلع ده أيضا هو كمان لابد إنه يساوي A أيضا. وبالتالي الزاوية دي كاملة كده هتكون مجموعها كام؟ 60 درجة. جت منين ال 15 زائد ال 45؟ يبقى الناتج بتاعها هيكون كام؟ 60 درجة. طب ونتذكر لو احنا رسمنا مثلث هنا متساوي الساقين، هنا دي 60 دي 60، وطالما هنا دي 60 60 يبقى لازم الزاوية التالتة اللي في الأعلى هتكون هي كمان 60. يطلع في الآخر إن المثلث متساوي الأضلاع، وكل ضلع فيه هيكون هنا قد التاني. يبقى إذا مثلث متساوي الأضلاع وأيضا متساوي الزوايا كله 60 درجة. وده اللي هنستفيد منه، من إن احنا نمد هنا في ضلع من F هنمد ايه لB ضلع موجود. عندك الزاوية دي هتكون هنا ايه؟ احنا استفدنا ان هنا دي هنا الضلع ده ايه بيساوي الضلع ده ايه، تمام. يبقى بالتالي افهم كده ان دي 60، يبقى لازم هنا يكون معانا الزاوية بتكون 60 درجة ايضا. يعني الزاوية دي هتكون 60 درجة والزاوية دي هتكون 60 درجة. يبقى اذا الضلع ده كمان هيكون هو A مساوي لهم، يعني ده مثلث متساوي ايه؟
الأضلاع ومتساوي الزوايا، اللي هو المثلث اللي أنا ظللته باللون الأصفر FBD، مثلث متساوي الأضلاع وأيضا متساوي الزوايا، كل زاوية 60 درجة وكل ضلع من أضلاعه متساوية. طبعا زاوية F زاوية كاملة كده، كلها زاوية إيه؟ زاوية 180 درجة، زاوية بتكون زاوية مستقيمة مجموعها 180 درجة. طب المعلوم منها هنا دي كام؟ 30 وهنا كام؟ 60، يعني إذا دي 90، يبقى فاضل زاوية 90، يبقى الزاوية اللي هنا بتكون إيه؟ 90 درجة. يعني نفهم من كده إن الزاوية دي هتكون 90 درجة، زاوية إيه؟ قائمة. وطبعا إحنا بالنظر للمثلث هنا AFD، هذا المثلث هتلاقي إن هنا زاوية 15 وده زاوية 15، يعني لازم الضلعين إيه؟ ده مثلث متساوي الساقين، فبالتالي هنا الضلع ده A، يبقى هنا الضلع ده بيساويهم أيضا هو كمان A. يبقى إذا المثلث هنا معايا، هذا المثلث اللي أنا ظللته ده باللون الأخضر اللي إحنا شايفينه معانا هنا، اللي هو المثلث AFB. هذا المثلث طبعا هنا هتلاحظ ان هنا الضلع ده A والضلع ده A، يعني مثلث متساوي A الساقين، هنا في زاوية منه معلومة ب90 درجة، يبقى اذا الزاويتين التانيين مجموعهم لابد انه يكون 90 درجة، يعني اذا الزاوية دي هنا هتكون 45 درجة، والزاوية دي هتكون هي كمان 45 درجة. لكن الزاوية اللي هنا 45 درجة عبارة عن x زائد 15 اللي هي جاية من المعطيات أصلا، مجموعهم 45، يبقى إذا x بتساوي 45 ناقص 15 تطلع ب30 درجة، وهذا هو المطلوب إيجاده، إيجاد قياس الزاوية x. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.